بتاعت امك وعمتك يا تيوني، ولا يعني عاملينها بالعيني علشان يهزقوك ويهزقونا؟ بقى لا يجوا يحيوا الضيوف ويعملوا الواجب، ولا يتنازلوا ويسلموا على ابويا وامي اللي علشان خاطرك دخلوا البيت ده تاني. والله الست دي هتجنني، مش عارف اعمل ايه. يا شيخ بلا جبن كده، اطلع عزمهم بالعافيه ولا اطردهم من البيت اللي مش عارفين مقام الراجل اللي فيه. ابويا مكسوف مش عارف يتكلم،